70%، اكثر من 70% في البلاد شباب وكلهم مثقفين. الجامعة الجزائرية اليوم راه تخرج 250 الف جامعي في العام، الجامعيين موجودين في البلديات، في الولايات، في المجلس الشعبي الوطني وفي مجلس الامه، وموجودين على مستوى الحكومه. ونزيدوا ندعموا الصفوف تاع الشباب. هذا الاساس تاع النجاح، هو اننا اذا حاولنا بقدر الاستطاع، ورغم المؤامرات ورغم الدسائس ورغم العصابة ورغم كل ما كان يحاك في الظل ضد المسيرة الجديدة تاع البلاد، وصلنا الحمد لله الى اعاده اللحمة بين الجزائريين والجزائريات، اعاده اللحمة بينهم وبين وطنهم. صوننا الكرامة نتاع الاغلبية، نتاع الطبقة الهشه اللي كانت مشات في الفعس. كل من ذي حق اخذ حقه، ناقص ولكن اخذ جزء من حقه.